يا هلا والله وغلا، يا هلا بهم يا اخي، ما احب اصور بالنظارة. شلونكم؟ وش ودكم اقول؟ الوناسة والله هالحين اللي عنده دراهم. حسام احجز لي 5 مقاعد فيرست كلاس، نبغى مع الناس، لا ما نبغى طيران خاص. حبيبي وليد تروح معنا تدغدغني واعطيك اللي تبيه. يا زياد قبل امس اكلمك حلوين حنا وعازمك على العشاء، وش جاك مالك خاتمه؟ والله يا زياد اني ودي، قسم بالله اني ودي ومن عيوني افرح، بس انه هو ما وده، والله انه هو ما وده. طبعا زياد ما لومه، قال لي كذا مرة وليد ابغى يزيد، ابغى اقابل يزيد، ابي اجلس مع يزيد. قسم بالله اللي احل القسم انه يدقدق على يزيد مثلا احنا مسافرين ولا طالعين ولا، ثم ما يرد علي يزيد يدقدق علي. السنة اللي راحت جاي من القصيم ما ادري من وين الحايل يبي يزيد، وحاول دق علي ودق علي يزيد كم مرة ما رد، وراح للاماراتيين. كانوا الاماراتيين كشتين هم وامين الملاح، جاي امين زي راسه بالشناب جاي لكم ثم ماذا وجلم منه. طيب وليد يا قليل الخاتم وراك ما جبته ليزيد، والله بالعكس افرح، بس مو بيواجه، والله انه مو بيواجه قسم بالله. صاير موقفين، طبعا واحد رفض اقوله، لكن الثاني يعني اللي يخصهم السالفه قرب ادق. تعرفون ابو محمد الدبيان اللي جبته ليزيد بحايل، راعي الوجار والدلال والبريق، كد ارسلته لزياد بن نحيت. معليش الدبيان جبتهوش انا ابو محمد، بس هذا مو بيتي. المهم وجاد ويانا الله يجزاه خير ابو محمد الشايب اللي موجود بحايل، نقل بريد ودلال وقش، وقعد 4 ايام بالبر، وقعدنا 4 ايام يا عمر وجار بالبر. والله انا رحمته. يوم قابلت يمكن عقبك الحفل ب9 شهور، قابلت ابو محمد الدبي، كيف وشلون، بس غريبة ما صوروا زياد، خبركم راقي الولد وغني تحت حصاة الرقطة. قال والله يا وليد هذا كلام عقب ما سوى عقب الحفلة حقت زياد بن نحيت ب9 شهور، ولو ماش مو ابو محمد اللي عارف. قلت وش بك عسى ماشر ابو محمد الدويان، تعرفونه هجودي وتافي شر وخير. قال زياد انه ما اعطاني حقي، انهم كاسرا ولا اعطاني حقي. كم حقك؟ والله لو اقول لكم يا جماعه الخير انت تضحكون. سبحان الله اللي متعود على هالشغلات، ولا هي من عادات حرب ترى حروب. قال والله وليد راسلته كم مره وقلت له كم مره وابي قروشي وابي، قلت ما يخالف وسع صدرك ويجيب لك الله اللي ازين منه ان شاء الله. صدق انه ما صورا ولا رحب بي ولا شيء نبت، اني جاي ولا اخذت منه بس حق القهوه اللي انا اطبخها بس. قلت ما يخالف، يرزقك الله يا ابو محمد وما يخالف. وجاب الله رالي حايل ودرى الشيخ يزيد بالسالفه. ترى انا لي الان بسناب 5 سنين والله ما كدوذيت احد ولا جيت احد، بس زياد هذه ثاني مره ما ادري وش جاي علي، ما ادري وش يبيبي. المراد انه جاي الرالي حايل وشارك وذا، واكرمه يزيد وما قصر وبيض الله وجهه. بالاخير حط فوق الهديه اللي من يزيد، حط اللي ما سدد، قالوا لي اللي ما سدد. انا الصراحه ما نيتي اسنب، بس يوم شفت له سوالي اضافه قلت اكيد ينتظر سواليف عشان ما تصير غيبه، خلاص هو جالس معنا يناظر الحين. والله اني ادري انكم ارقى من كذا، لكن تبون الضحك عاد اخير اخر مره قابلته قال وليد انا بينت للناس اني تاجر وبلشت. قلت شلون؟ قالت خبر قبل سنه او سنه ونص حطيت هديه بنت للمتابعين، طبعا الحين لا ساعتكم لا سنتين بنت لي ما هداه ولا سوى عليه. قال اني بسوي اعلانات وعجزت، يعني الناس تحسب ان تاجر وما تدق تاخذ منه اعلانات، فهذه من هديه زياد. اللي يبي اعلانات ترى يسوي اعلانات زياد بن نحيت، بس اشوف اللي بيسوي عنده اعلان لا يعطيه قروش، يعطيني اياه عشان اعطيني ابو محمد الدبي. خلاص يلا مع السلامه. طبعا اللي يسألون عن سالفة دبي، زياد ما عطى دبيان الحين له 2 سنين، يعني لو انقصدوا على ريال كانوا فوق. هذا كيف حال؟ كويس محمد، معلومة انت زين